ابو سحر، ابو سحر، 8 ابو سحر. يوجد اخي اجتماعات كفار، زوشكات، دوشكات اخي، يعني قاذفات اخي، يوجد اخي كثير اخي سلاح ثقيل اخي. لازم هاون ضروري يا اخي. اعرف اخي، اعرف كيلو ونص، كيلو وين هيك شي بعيدين، بس هسه نعالجهم ان شاء الله، ان شاء الله هسه بالهاون نعالجهم. تعطيه مجال، لا تعطيه مجال، فرد وشعر اضربه، فرد وشعر، فرد وشعر. كفار لا، كفار لا اخي، لا لا ارى. كفار، كفار، اضرب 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 كفار اخي، اذا تشوف انت لا كفار اضرب. ابو سحر، ابو سحر، انت وين؟ وين انت وين؟ قريب قريب من مقار مدينة 3، مدينة 4. هاون جماعة، هاون جماعة، هاون هاون جماعة، هاون هاون هاون. وسام وينك وسام؟ وسام احد يسمعني؟ احد يسمعني؟ غير غير يا جماعة، كل واحد يطير. جماعة مدينة، جماعة مدينة، يسمعني جماعة مدينة؟ اسمعك اسمعك. اسحب اسحب اخي، اسحبوا اسحبوا واحد واحد. واتقوا الله، لا تعوفنا هيك ببلاش، خلينا نقتل وما نسحب، تعالوا ارجعوا. من عسكريكم؟ من عسكريكم؟ عسكري تجار منو؟ مو تقول عسكري. اي شيء يجي قدامكم اشعلوه بايد اي شيء. هسه جوابنا بالسيارة، جوابنا، اكو اخ انقطعت رجله، اخ انقطعت ايده. بالله عليكم لا تعوفون اخوتكم، احلفكم بالله عليكم لا تعوفون اخوتكم، اخوتكم مصابين وبلقى، الله يرضى عليكم لا تعوفونهم. اخ اخ مصوب وعلى الشارع، الله يرضى عليهم، السيارات خليه يجي يشيلونهم، لا تستعجلوا، لا يعوفون اخوانهم هيك. نسأل الله ان يعفو عنا، كل هذا نتيجة ذنوبنا. يقول له خليه يستعجل، الاخوة مقطعة بالشارع. قلت له اقف، انا مضروب رجلي، قلت له بس تقف، بس تقف، بس ضربت عليه مشيت، والله الاخ شلته وما قدرت اشيله، يا رجلي ما بقدر اشيله، ورجلي فاجأني ما اقدر اشيله، بس الاخوة اللي عندهم سيارات الله يرضى عليهم، بس يشيلون الاخوة، لا يخلونهم، لا يخلونهم، ما يجوز يا رجل، ما يجوز. ابو سحر، ابو سحر، 8 ابو سحر، ابو سحر 8، ابو سحر، ابو سحر، 8 ابو سحر.